ها شنو هذا الولد؟ يا الله، ها شنو مطير كرة ضوئية ما ادري شنو. يا ولد، السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ لا حبيبي. اقول لك ها شنو هاي؟ هذا سحر حبيبي. كرة ضوئية مال ناروتو ما ادري شنو هاي. على الجاذبية هذا يشتغل. هاي مال ناروتو الكرة الضوئية. إيه. الله عليك، عيد لي، اريد اشوف. عيدك اياها؟ عليك الله. ما تجيب اي واحد. ما اجيب عمي، بس عيد لي اياها. شنو هاي؟ لك شنو هاي؟ ها شنو هاي؟ لك عمي شنو هاي؟ والله اول مرة اشوف هيجي كرة ضوئية. هاي الكرة مال ناروتو ما ادري مال انمي. سحر سحر هذا، بدعتك ما تقول لاحد. عمي شنو؟ لك هاي شلون مطيرة؟ لك بس قل لي شلون مطيرة هاي؟ هو سحر، هذا سحر. الله اكبر، لك شنو؟ لك شنو هاي؟ شلون مطيرة الكرة الضوئية؟ بوي، لك هاي شنو طايرة على الجاذبية؟ شنو هاي؟ ايش قد سعر هاي؟ سعر 1.5 مليون. ايش قد؟ 1.5 مليون. 1.5 مليون. ايه. واكو شلون تعلم؟ عندي هاي، بس عندي. من اجيبها؟ ماكو، ما موجوده، بس عندي، بس هاي قطعه واحدة. من جايبها؟ جايبها من الصين. من الصين. إيه.